وإنما يقبض العلم بموت الأبهام، وإنما يقبض العلم بموت العلماء. جثت على القلب آلم وأحزان، غدا تقالون قد مات الحيدان. مات الذي قط لم تأخذه لائمة، في الله كلا ولا أغراه فتان. ويبذل النصح لا يخشى به أحدا، فكم له في مقام النصح تبيان. قد عاش للحق طودا شامخا أبدا، ميزانه فيه آثار وقرآن. ولا يداهين فيما بان باطله، وكم دهى الناس تبديل وإدهان. أحبه الخلق لا مال لديه لهم، أحبه الخلق لا مال لديه لهم، ولا له فيهم بطش وسلطان. لكنه الله من يعطي القبول له، أحبه الإنس في الرحمن والجان. علومه لم تزل في الناس سائرة، كأنه الليث والزهري وسفيان. قد قل أمثاله والله مذ زمن، وكم تشح بأهل الفضل أزمان. مصابنا فيك جرح لا يضمده، شعر ولو قيل فيه اليوم ديوان. وما لنا غير وجه الله نسأله، وللكريم على السؤال تحنان. فعافه واعف عنه واجزه كرما، جنات عدن بها روح وريحان. وأرضه وارض عنه يا كريم رضا، فأكبر الفضل في الجنات رضوان. إنا نعزي جميع المسلمين به، كما يعزى به أهل وإخوان. لكل ما حل سلوان يخففه، فهل لنا في وفاة الشيخ سلوان؟ إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.